السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معنا من جديد في قناه وصفات انا واختي. اليوم غتشوف معنا طريقه تحضير حلوه رولي بالشوكولات اللي غادي تجي لذيذه بزاف وكتجي رطبه وهشيشه وكذلك خفيفه بمكونات بسيطه ما كتحتاجيش بزاف. المهم بلا ما نطول عليكم ندوز لطريقه التحضير والمكونات. الا كنتي اول مره تزوري القناه نتمنى الضغط على زر الاشتراك لاسفل الفيديو. بالنسبه للمكونات غادي نحتاجو 4 ديال البيضات وكاس ديال سنيده وواحد خماره حمراء وواحد خماره فاني بيضه و100 غرام ديال الدقيق ومعلقه صغيره ديال ماء زهر. غادي نبدا بسم الله. اول حاجه غادي نفصل بياض البيض على الاصفر، كل واحد غادي نحطو بوحدو. كما شفتوا غادي نخلي بياض البيض على الجنب وغادي نخدم باصفر البيض هو الاول. غادي نضربه بالضراب بالخلاط اليدوي وغادي نطلع الصفر. غادي نزيد ليه السنيده بشويه بشويه حتى كنديرها كامله. كما شفتوا صفر ديال البيض طلع لينا اللي كنحصلوا على هذا الشكل. كما شفتوا كي كيجي غنخليوه على الجنب وغادي ناخذوا بياض البيض كذلك حتى هو نخدموه ونطلعوه. غنضرب بياض البيض حتى كيطلع لينا حتى كنحصلوا على خليط ابيض كالثلج. كما شفتوا الخليط ديالنا البيض ديالنا ولا كيطلع لينا ولينا كنحصلوا على الخليط اللي بغينا. حتى كنحصلوا على شكل بحال الكريمه. هذا هو الشكل ديالو النهائي. غناخذ صفر البيض اللي طلعت من قبل غنضيف ليه الدقيق بشويه وانا كنخلط. وغادي نخلط بشويه باش هكا البيض ديالنا اللي طلعنا ما غاديش ينزل لينا باش يبقى طالع. ما غاديش نخلط عشوائي، نبقى نخلط بشويه، بقى ندخل معلقه من التحت كما شفتوا كما كندير. انا زربت شويه الكاميرا باش هكا ما ناخذش لكم الوقت بزاف. غنضيف جميع المكونات ديالي اللي باقيين. من بعد ما خلطت المكونات في صفار البيض غادي بقى نزيد بياض البيض وانا كنخلط حتى كينسجم ليا الخليط ديالي وما غاديش ينزل ليا البيض يبقى شاد راسو. غنخلط بشويه كما قلت لكم، ما غاديش نبقى نخلطو عشوائي، غادي نبقى ندخلو المعلقه من التحت للفوق، نبقى ندخلوها من الوسط
كما شفتوا الخليط ديالنا ولا كينسجم لينا وباقي البيض طالع لينا. غادي نضيفوا ليه ماء زهر معلقه صغيره اختياريه تقدري تستغني عليها. كما شفتوا البيض ديالي باقي طالع لينا. باش هكا الجينواز ديالنا تجينا زوينه. غنخلط مزيان حتى ما كيبقاش لينا دوك الحبيبات ديال الطحين ولا حتى حاجه. من بعد خديت الطاوله اللي غادي نديرها في الفرن ودهنتها بشويه ديال الزيت ودرت عليها بابي كويسون اولا ورق الزبده ونخوي الخليط ديالي. وغادي نسرحها بشويه حتى كنسرحها في الطاوه كامله. انا فضلت نديرها في هذا باش هكا تجينا رقيقه. الا كنتي باغاها انك تجيك شويه غليظه تقدري ديريها في شي واحد صغير من هذا. دابا غادي ندخلها للفرن بعد ما طيب ونعاود نتلاقاو. من بعد ما طابت لينا كما شفتوا كتكون مازال سخونه وكنحيدوا ليها من الجناب وكنلويوها وهي مازال سخونه باش هكا ما كتزقرطش لينا. من بعد كيكون ساهل انه يتحيد ليها. راح تحيدي ورق الزبده وهي باقا سخونه ونخليوها تبرد شويه. كما قلت لكم كنلويوها وهي تكون مازال سخونه باش ما كتزقرطش. انا ذوبت الشوكولا في الميكرو اوند خديت تقريبا 3 دراهم او 4 دراهم وضفت لي شويه ديال قهوه ديال نسكافيه تقريبا معلقه صغيره لتنسيم الشوكولا فقط وضفت لي 2 ياغورت ديال الشوكولا كذلك. وغنخلط المكونات ديالي حتى كتنسجم مزيان. كنحصلوا على واحد الخليط منسجم. كما شفتوا كيجي لذيذ. وغادي نحل الجينواز ديالي وغادي نسرح فيها الشوكولا ومن بعد غادي نجمعها وغادي نزوقها بالشوكولا اللي شاطلينا. غنزوق على شكل خطوط من بعد نرشها بشويه ديال الكوك
هذا هو الشكل الاخير ديالها. غادي نقطع لكم باش غادي تبان لكم الشكل ديالو من الداخل. كيجي الشكل راقي وجميل بزاف ولذيذه كذلك. والاهم فهادشي ما كتحتاجيش بزاف وبمكونات بسيطه فقط. زيناها غير بالشوكولا كتجي لذيذه بزاف، كتجي غزاله في الشكل ديالها. نتمنى تجربوها، ما تنساوش ديروا زر الاشتراك وكذلك تخليو التعليقات ديالكم، وبصحه والراحه. وشكرا للمتابعه.